وحول رأي الشارع الفلسطيني في حوار المصالحة بين الفصائل الذي نشهده العاصمة المصرية القاهرة، وفانا مراسلون في غزة بلقاءات التالية. أتمنى أن يكون هذا الحوار هو آخر حوار يخرج به الفصائل. أعتقد إذا نجح هذا الحوار نجحت الانتخابات الفلسطينية، نجحت الوحدة الوطنية. إذا فشل هذا الحوار لن تكون هناك حوارات بعد ذلك نهائيا. أتمنى النجاح إلى هذا الحوار، وأن تكون قضية فلسطين هي القضية المركزية والأساسية التي من خلالها يستطيع الكل التنازل عن أطماعه الحزبية. تنجح هاي جلسة الحوار ويصير اتفاق شامل ويتشكل حكومة وحدة وطنية بعد الانتخابات إن شاء الله. هذا أملنا وكلنا ثقة أنه هالمرة إن شاء الله بنجحوا. نأمل أولا أن يتوفق كل المتحاورين في القاهرة ونصل إلى وحدة وطنية تخدم شعبنا وتؤهل هذا الشعب لانتخابات ناجحة تخرجنا من هذه الأزمة التي نعيش وتوحد شعبنا لنستطيع موحدين مواجهة كل استحقاقات المرحلة القادمة، وعلى رأس هذه الاستحقاقات كنس الاحتلال عن أرضنا وإقامة دولتنا الفلسطينية وعاصمة القدس. كفى تعسف، كفى قرارات تعسفية وإجحاف بحق الشعب الفلسطيني، بالذات الشعب الغزي. يجب أن يلتفتوا التفاتة إيجابية ويتركوا كل النزاعات والعنصرية إلى جانب من أجل أن يحققوا شيئا للشعب الفلسطيني.